السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مرة اخرى في فيديو اخر من السلسلة ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناة كراسة بويما. هاد القناة اللي هي متخصصة في الدروس الموجهة للستاجير ديال التكوين المهني. دونك هاد الفيديو هذا هو استمرارية للفيديو السابق، و لو بروميير شابيتر اللي شفناه في الموديول ديال لونفيرونمون دو لونتربريز، واللي سميناه دونك لو كونسيبت اي لي فيناليتي دو لونتربريز، ولا المفهوم والغاية ولا الغايات من الشركة. دونك في هذا الفيديو هذا ان شاء الله بحول الله كما جرت العادة غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على جوج ديال الاسئله. السؤال الاول: comment l'approche systémique tente d'expliquer le concept de l'entreprise. السؤال الثاني: quelles sont les caractéristiques du système de l'entreprise. دونك في السؤال الاول comment l'approche systémique ولا كيفاش هذه المقاربه اللي كنسميوها سيستيميك كتشرح لنا هذا المفهوم ديال الشركه. طبعا هنايا يعني مسألة اللي هي جد أساسية وهضرنا عليها في الفيديو السابق، هو أن إذا طرحنا عليكم السؤال وقلنا لكم شنو هي لونتربريز ولا شنو هي الشركة، ما كيكفيش انني فقط نجي ونقول فوالا الشركه هي واحد لونتيتي كي برودوي دي بيان اي دي سيرفيس ديستيني ان مارشي بور ساتيسفير لي بيزوان دو كليون en vue de réaliser un profit. Oui, c'est une définition. هذا تعريف ديال الشركه، ولكن باش نفهموا هذه الشركه كيفاش كتشتغل من داخل، شنو هما النظم ولا الانشطه ديال هذه الشركه، الطرق ديال التنظيميه ديال هذه الشركه ايتترا. دونك خصنا باش نفهموا هذه المساله خصنا نهجوا مقاربات. السؤال الثاني اللي غادي نطرحه: quelles sont les caractéristiques du système de l'entreprise، ولا شنو هما الخصائص ديال هذه المنظومه ديال الشركه. دونك على بركه الله نبداو يعني في الاجابه على هاد جوج ديال الاسئله. باش نجاوبوا على السؤال الاول دونك خصنا نديروا واحد رابيل، يعني واحد رابيل على شنو ديجا شفنا في لا فيديو بريسيدونت. في الفيديو السابق qu'est-ce qu'on a vu, on a défini ce que ça veut dire une approche، وقلنا يعني باش نجاوبوا على واحد لا بروبليماتيك هي صعيبه خصنا نهجوا واحد المقاربه. وقلنا بان المقاربه ولا لابروش سي une manière d'aborder une question ولا un problème، هي طريقه باش نحلوا واحد الاشكاليه. باش نفهموا لو كونسيبت ديال لونتربريز قلنا بان بالنسبه للستاجير ديال التكوين المهني غادي نشوفوا دو ابروش. في الفيديو اللي كان السابق شفنا لابروش، لا بروميير ابروش اللي سميناها لابروش تراديسيونيل دو لونتربريز ولا المقاربه التقليديه. في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا سكون ابل لابروش سيستيميك دو لونتربريز. خلاص كاينين دوطرز ابروش اللي يمكننا نشوفوهم، ولكن حنا بالنسبه لنا في هذا النيفو هذايا غادي نبقاو غير في هاد لي دو زابروش. دونك في الفيديو السابق شفنا لا بروميير ابروش، دابا غادي نشوفوا لا دوزيام ابروش اللي هي لابروش سيستيميك. طبعا قبل ما نبداو في لابروش خصنا نعرفوا ديجا ملي كنقولوا لابروش سيستيميك خصنا نفهموا شنو المعنى ديال سيستيم، نظام اولا منظومه. La définition du système ou la tarif du système, quand un système est composé d'un ensemble d'éléments qui s'interagissent d'une façon cohérente en fonction d'un but. يعني المنظومة مكونة من واحد المجموعة ديال العناصر اللي كتتفاعل فيما بيناتها بواحد الطريقة اللي هي متناسقة من أجل الوصول إلى هدف معين. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال ان سيستيم. طبعا إذا طرحت عليكم سؤال شنو هما الأمثلة اللي ممكن نعطيو على ان سيستيم، دونك غالبا اول حاجه كيتبادر لذهننا مثلا اورديناتور ان بي سي. دونك ان بي سي سي ان سيستيم، وهذا التعريف هذا اللي طرحنا هنايا راه يعني كيتماشى ولا كينطبق 100% على لورديناتور ولا لو بي سي، لان عندنا واحد المجموعه ديال المكونات في ذاك لورديناتور. عندنا مثلا الرام، عندنا الديسك دور، عندنا كارت مير اللي كتجمعهم كاملين، وفوق هاد لاكوش هادي عندنا دي زابليكاسيون ولا ان سيستيم ديكسبلوطاسيون. فوق هاد السيستيم ديكسبلوطاسيون عندنا واحد المجموعه ديال لي زابليكاسيون اللي كنستخدموهم. وطبعا باش يمكننا نستخدموا هاد لي زابليكاسيون ضروري نمروا على هاد لو سيستيم ديكسبلوطاسيون. هاد لو سيستيم ديكسبلوطاسيون الدور ديالو هو انه ينسق لنا بين مجموعه ديال العناصر ديال هاد الاورديناتور ولا المكونات ديال هاد الاورديناتور. دونك هذا التعريف. نفس الشيء هنا هاد المقاربه، هاد لابروش سيستيميك اعتبرنا الشركه بحال ان سيستيم، بحال واحد منظومه. هاد المنظومه اللي لابروش تراديسيونيل تفاداتها ولا ما جاوبتش عليها. وهناك كوم رابيل بارابور لا سيونس اللي فاتت
كنا قلنا بان الشركه كي عندنا دي زونطرون اللي كيدخلون واحد البواط نوار سميناها بواط نوار علبه سوداء. دي زونطرون اللي هما لو ترافاي الكونسوماسيون انترميديير و لي زيكيبمون، هادو ما اعتبرناهم دي زونطرون اللي كيدخلون هاد لا بواط نوار واللي منا كيخرجوا لنا اما لي بيان ولا لي سيرفيس. مي لابروش تراديسيونيل ولا المقاربه التقليديه ما جاوبتناش شنو كيوقع داخل في وسط هاد البواط نوار ولا هاد العلبه السوداء اللي سميتها الشركه. المقاربه هاد لابروش سيستيميك هي غادي تحاول تشرح لنا بطريقه مبسطه داخل شنو كيجرى العمليات اللي كتوقع داخل هاد الشركه باش ان هاد لي زونطرون كيتحولوا دي بيان اي دي سيرفيس ولا منتوجات ولا خدمات. دونك المنظومه شنو كتقترح بان في وسط الشركه عندنا دي موديل بحال اللي كتقراو نتوما الموديل لونفيرونمون لونتربريز لا فيسكاليتي لا كونطابيليتي ايتترا. دونك بالنسبه لابروش سيستيميك اعتبرتنا بان الشركه في وسط الشركه عندنا دي موديل. مثلا عندنا الموديل الاولاني سميتو موديل دو بيلوتاج. لو بيلوتاج هاد الموديل البيلوتاج هو اللي كيراقب وكيسير الشركه وكيعطي الاوامر للموديل الثاني اللي هو ريغولاسيون، يعني بوغ مثلا نديرو البارامتراج. وهذا الموديل هذا البارامتراج كي بارامتري بحال اون ماشين اللي كدير لنا لي زوبيراسيون. وعندنا دوطخ موديل ولا بالاساس الموديل اللي كيدير الميزور القياس. طبعا هاد القياسات منين كيجيبهم لي زوبيراسيون وكيطلعهم للبيلوتاج. البيلوتاج غادي يدرس داك المعلومات اللي طلعوا وغادي ياخذ قرارات. دوك القرارات غادي يوجههم الموديل دو ريغولاسيون. هاد الموديل دو ريغولاسيون غادي يحاول يبارامتري هاد لا ماشين دو برودكسيون اللي هما اولا ديال لا ماشين ديال لي زوبيراسيون. وداك لا ماشين ديال لي زوبيراسيون il va produire des mesures et ainsi de suite. داكور. دونك هنا هاد بواحد الطريقه معينه عندنا هاد لابروش سيستيميك، يعني بواحد الطريقه اللي هي مبسطه كتشرح لنا هاد النظام داخل في وسط الشركه كيفاش كيشتغل باش فينالمون كينتج دي بيان اي دي سيرفيس. وبهذه الطريقه جاوبنا على السؤال اللي كان مطروح قبل ولكن لابروش تراديسيونيل ما جاوبتش عليه، هما comment l'entreprise comment elle fait cette entreprise pour produire des biens et des services, comment cette entreprise fonctionne à l'intérieur donc pour produire des biens et des services. Donc هذه المساله، يعني هنايا هاد لابروش سيستيميك اللي جات بواحد الطريقه يعني كما قلت مبسطه باش تشرح لنا هاد المساله هذه. طبعا باش نزيدوا يعني نفهموا هاد النقطه هنا، مثلا البيلوتاج غادي نلقاو مثلا الاداره العامه مدير هو اللي كيدير البيلوتاج. مثلا الريغولاسيون مين يقدر يكون الانجينيور ولا داك التقني في البرودكسيون هو اللي كيدير لا ريغولاسيون باردون. لي زوبيراسيون هما لي زوفريي اللي كيشتغلوا كيخدموا. والكونطابل مثلا كيدير الميزور القياس وكيطلع المعلومات و انسي دو سويت. دونك هذا كاكزامبل باش نبينوا هاد السيستم كيفاش كيشتغل دونك دو لانتيريور من الداخل ديالو. طبعا هاد لو سيستم عنده دي كاركتيرستيك وهاد مساله مهمه لان ممكن يعني في ليكزامان تلقاو سؤال يتطرح عليكم quelles sont les caractéristiques de ce système. Donc la première caractéristique ou الميزه الاولى كنعتبروا بان l'entreprise est un système ouvert par rapport à son environnement، يعني واحد المنظومه اللي هي منفتحه على المحيط ديالها. سي تو طافي نورمال. لونتربريز راه كاينه في لو سونتر، كاينين دي فورنيسور اللي كتشري من عندهم السلعه، كاينين دي كليون اللي كتبيع لهم السلعه. يعني سو ني با ان سيستيم اللي هو فيرمي مي سي ان سيستيم اللي هو اوفر. هذه لا بروميير كاركتيرستيك. Deuxième caractéristique, كنعتبروا بان l'entreprise est un système finalisé qui poursuit un but. يعني الشركه هو واحد المنظومه اللي عندها واحد الهدف، هدف بعيد المدى اللي كتحاول ما امكن كتبذل مجهود باش توصل لذاك الهدف اللي هو بعيد المدى. عندنا troisième caractéristique, l'entreprise est un système coordonné qui s'organise pour atteindre ses objectifs. يعني كاين واحد السيستم اللي هو متناسق
كما شفنا يعني في سلايد اللي فات بان راه عندنا دي موديول وكل موديول كيعرف الدور ديالو كيلعب الدور ديالو وملي كيسالي الدور ديالو كيدوز للموديول اللي موراه اي انسي دو سويت. دونك عندنا واحد التنسيق داخل هاد المنظومه. عندنا لونتربريز ايت ان سيستيم هيرارشيك، كاينه واحد النوع ديال التراتبيه. هنايا عندنا المدير العام اللي غادي ياخذ القرارات مثلا، وملي كياخذ القرار انطلاقا من المعلومات اللي كتطلع له من القاعده دونك ياخذ قرارات. هاد القرارات كيمروا لي ديبارتمون ولا لي شيف دو سيرفيس، وهاد لي شيف دو سيرفيس بدورهم كيمروا دوك الاوامر ولا دوك القرارات الناس لي زومبلويي باش يطبقوا دوك القرارات. وكاينين الناس وحدين اخرين اللي كما قلنا كيفون لا ميزور، يعني كيقيسوا هاد النتائج ديال النتائج ديال التطبيق ديال هاد القرارات، وكيطلعوا هاد النتائج للمدير باش يحاول انه يدرس هاد النتائج ويقدر ياخذ قرارات وحده اخرى. دونك هنا عندنا ان سيستيم اللي هو هيرارشيك. وفينالمون donc l'entreprise est un système vivant qui subit un cycle de vie. ملي كنقولوا un système vivant يعني هنايا الشركه راه كتخلق كتطور كتوصل لواحد الماتوريتي وموراها ممكن يا اما تستمر مده طويله ولا تقدر الوفاه. دونك ان سيستيم بحال ان اتر هيومان، بحال واحد الانسان، يعني ان سيستيم فيفون اللي كيتخلق كيتطور كيكبر كيوصل مثلا المرحله ديال الشباب، مورا المرحله ديال الشيخوخه ومن بعد الوفاه. ولا يقدر مثلا الوفاه تكون من اللونسمون ولا في مرحله ديال الشباب. يعني هنايا كنعتبروا بان لو سيستيم دو لونتربريز اي ان سيستيم اللي هو فيفون. دونك لي كاركتيرستيك je rappelle les caractéristiques عندنا ouvert, finalisé, coordonné, hiérarchique ou vivant. Donc هادوما les caractéristiques de ce système ou là du système de l'entreprise. Donc خلال هذا الفيديو حاولنا اننا نجاوبوا بطريقه مبسطه على هاد جوج ديال الاسئله. السؤال الاول كان comment l'approche systémique tente d'expliquer le concept de l'entreprise. والسؤال الثاني كان quelles sont les caractéristiques du système de l'entreprise. دونك حاولنا نجاوبوا على جوج ديال الاسئله كما قلت بطريقه مبسطه. السؤال الاول يعني قلنا بان هاد لابروش سيستيميك كتشرح لنا شنو العمليات اللي كيوقعوا داخل الشركه. والسؤال الثاني لي كاركتيرستيك، 5 ديال لي كاركتيرستيك ولا ديال الميزات اللي شفناهم. دونك من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف، ونتمنى نلقاكم بالف خير.